أهلا بيكو. أنا رود وده بودكاست دماغ شغالة مش بتنام. الحلقة اللي فاتت اتكلمنا عن الخوف من المستقبل، بس المرة دي في خوف تاني بيجي بعد البداية نفسها. انت مش خايف تبدأ، انت already شخص بيبدأ، بس لما بتبدأ مش بتكمل. طيب ليه البداية سهلة بس في النص بتتكعبل؟ تعال نفكك الحتة دي مع بعض. انت في الأول بيكون في حماس، اندفاع وطاقة. يعني انت حتى ممكن تبقى متصدر انك بدأت وعايز تعمل، بس جوه دماغك في حاجة بتبدأ تبرد، في حاجة بتهدى بسرعة. بس ما تقلقش، ده طبيعي وكلنا بنمر بيه. أصعب حتة مش البداية ولا النهاية، لأن في البداية انت بتكون مليان حماس وكل تفصيلة بتشوقك، وحتى اسم البروجكت بيبسطك، وفي الآخر انت بتكون وصلت للي انت عايزه. فمعايا بداية بحماس ومعايا نهاية بفرحة ان انا وصلت، لكن في النص انت بتكون حماسك قل ومفيش نتيجة تشدك وطريق مش واضح اصلا. ودي اللحظة اللي ناس كتير بتقع فيها وبيوقفوا من غير ما يفهموا نفسهم. أسبابها حاجات كتير قوي، وأول حاجة بتبقى فكرتك عن نفسك. يعني فكرة إنك شخص بيبدأ حاجات كتير بس ما بيكملش. أوقات بيكون عندك سابقة إنك بدأت حاجة وما كملتهاش، فحتى لما هتيجي تبدأ حاجة جديدة بيبقى جوه دماغك أنت شايف نفسك شخص مش بيكمل. الصورة الذاتية بتاعتك مش بتساعدك، بالعكس دي بتثبت لك إنك مش هتكمل، ولو أنت المرة دي مختلف وشخصيتك غير المرة اللي أنت ما كملتش فيها. يعني مثلا بتقول لنفسك أنا طول عمري كده، كل شوية أبدأ بروجكت جديد، فكرة جديدة، عادة جديدة، وبعدين أقع. فحتى لما تكون متحمس في صوت بيقولك يا ابني أنت مش هتعمل حاجة. في دراسة انتشرت في Journal of Personality and Social Psychology للباحثين أويزرمان وماركوس، اكتشفوا إن الصورة اللي احنا شايفين بيها نفسنا، خصوصا نسختنا المستقبلية، دي بتأثر بشكل مباشر على اختياراتنا النهاردة. يعني لو دماغك شايفك إنك شخص ما بيكملش، فأنت احتمال كبير ما تكملش حتى لو ده مش حقيقي. وساعتها الناس بتتقسم ل3 أنواع. أول نوع شخص بيخاف من المسؤولية، المشروع اللي كان لعب بقى جد، بقى في التزام، وفي ناس بتستنى منك حاجة وانت ما بقيتش بتعمله لنفسك بس. هنا بيجي خوف جديد، مش من الفشل ولكن من انك بدأت تعمل حاجة حقيقية. برضو دراسة من جامعة كيس ويسترن ريزيرف وصفت ده بانه خوف من المسؤولية او fear of responsibility، وهو خوف بيظهر عند الناس اللي دماغها بتربط النجاح بالضغط، بتفكروا انها لو كملت هتتسحب لمكان هي مش عايزة تلتزم فيه. الخوف من الصورة الكبيرة، يعني اوقات بيكون السبب انك لما بتبدأ بتكون شايف خطوة واحدة، لكن اول ما بتوسع رؤيتك وتشوف قد ايه الطريق طويل بتتشل، بيحصل نوع من الاوفرويلم، والمخ بيتهز من كمية التفاصيل والمسؤوليات اللي جاية. فبتكمل ازاي وانت اصلا مش شايف الا جبل قدامك؟ فبتبطل. في كتاب ويل باور للباحث باومستر بيشرح ان لما المخ بيشوف الهدف ضخم ومليان تفاصيل بيحس انه مش قادر يبدأ، وده بيخلق نوع من التجمد او الارهاق العقلي، بيخليك توقف مش لانك مش عايز، لكن لانك مش عارف تبدأ منين. وفي نوع تاني بيخاف يفشل، هو قرب يوصل بس كل ما بيقرب بيزيد التوتر، فدماغه تقوله لو فشلت هيبقى شكلك ايه، وانت اللي كنت بتقول انك ناوي تنجح هتواجه ده ازاي. وفي دراسة نشرت سنة 2017 لقوا ان الاشخاص اللي عندهم خوف من الفشل بيميلوا لتأجيل كل خطوة تقربهم من الهدف، او حتى بيسيبوا الحاجة وهم لسه ما بدوهاش بجد عشان يفضلوا بس محافظين على صورتهم قدام نفسهم وقدام الناس. الحاجة التانية اللي بتخليك ما تكملش هي تأثير المقارنة. كل ما تتأخر خطوة تلاقي نفسك بتبص حواليك، فلان كمل وعلان خلص وانت لسه في نفس الحتة، والمقارنة بتكبر واحساس الفشل بيكبر وتحسسك انك متأخر،
فتكسل أصلا إنك تكمل عشان مش عارف تبص لنفسك إنك الخايب وسطهم. الباحثة بريني براون بتقول إن المقارنة واحدة من أكتر الحاجات اللي بتعطل الإبداع، لأنها بتخليك تبص على النقص مش على التقدم. وفي دراسة برضو تانية من جامعة ميامي سنة 2014 لقوا إن المقارنة على السوشيال ميديا بتأثر على إحساسنا بنفسنا. كل ما بتبص حواليك وتشوف الناس بتنجح بتحس إنك متأخر وإنك مش قدهم، وساعتها برضو دماغك بيقولك طب ما نوقف أحسن بدل ما نشوف نفسنا خايبين كل شوية. الحاجة التالتة اللي بتخليك برضو ما تكملش المثالية الزايدة. أنا لازم أكمل صح أو بلاش خالص. في ناس بتقف مش عشان مش قادرين يكملوا، لكن لأنهم مش قادرين يكملوا بالطريقة المثالية. يعني فلو مش هيقدر يصور الفيديو بالجودة اللي في دماغه مش هيصوره خالص، لو مش هيكتب المقال بأسلوب عبقري مش هيكتب ولا كلمة. وده بيحبسك لأنك مستني تبقى بيرفكت عشان تتحرك. وده للأسف نوع من تربية ناس كتير اتربوا عليها، زي إنه تبقى الأول أو إنك مالكش لازمة. دراسة تانية اتعملت سنة 2002 قالوا إن المثالية ساعات بتبقى سبب في الفشل مش النجاح، لأن الشخص المثالي لو ما قدرش يعمل الحاجة بشكل كامل بيفضل ما يعملهاش أصلا. السبب الثالث إنك ما تكملش الزهق. مش خايف ولا شايل كتير، بس زهق، حاسس إن الحاجة فقدت بريقها وإنه بتعملها بالعافية وإنت أصلا مش عارف ليه بتعملها. وهنا بيدخل عامل اسمه hedonic adaptation، وده معناه إن المخ بيتعود بسرعة على المتعة. فأول كام خطوة بيبقى مهايبر، وبعد كده الدوبامين بيقل والشغف بيختفي، بتحس إنك مش في المود وتقرر إنك تسيب، مش لأنك مش قدها بس لأنك مش حاسس بيها زي الأول. السبب الرابع أو النوع الرابع من الناس اللي ما بتكملش إنه مش بيبقى عارف هو أنهي نوع. يعني واقف ومش فاهم ليه، حاسس إنه تايه جوا نفسه، خايف، زهقان، طب مضغوط، مش عارف. بس أول ما تبدأ تسأل السؤال أنا وقفت ليه، انت كده قطعت نص الطريق. طيب بعد ما فهمت كل ده أعمل إيه؟ هل أستنى الحماس يرجع، ولا أسيب كل حاجة، ولا أكمل بالعافية؟ الحقيقة مفيش إجابة واحدة، بس في شوية مفاتيح ممكن تساعدك تطلع من الزنقة دي. اسأل نفسك وقفت ليه؟ انت مش لازم تكمل كل حاجة، بس لازم تفهم انك وقفت ليه. هل كنت خايف، ولا زهقت بسرعة، ولا حسيت انك مش قد اللي بدأته؟ اول ما تبص على السبب بصدق، حتى لو ما كانش عندك حل دلوقتي، فانت برضو قطعت نص الطريق، ودي اول خطوة. طيب اللي جاي ايه؟ اننا نقلل سقف التوقعات. اوقات بنبدأ الحاجة واحنا متخيلين اننا هنفضل متحمسين طول الوقت، بس الحقيقة ان الحماس بيتغير، وده طبيعي. المشكلة مش في انك فقدت الحماس، مشكلة انك فاكر انك لازم تكون متحمس عشان تكمل. الحماس مش شرط. اللي بيكمل فعلا مش دايما اللي متشجع، بس اللي عارف يشتغل حتى في الايام العادية، وحتى وهو مش في احسن حالاته. خدها خطوة بخطوة، وما تستناش الالهام، وامشي ببطء بس امشي، أدومه وإن قل. حكايتنا لسه مخلصتش، ولكن دلوقتي سلام مؤقت من روض. وما تنسوش تسمعوا الحلقات اللي فاتت وتستنوا الحلقات الجاية، وتنزلوا تبصوا تحت الديسكريبشن هتلاقوا المصادر ولينك الانستجرام. بنتكلم هناك عن الحلقات وبنختارها سوا، فلو مهتم اعمل فولو وشوف الستوريز.